قال ابن عباس رضي الله تعالى عنه إن النبي صلى الله عليه وسلم وقت لأهل المدينة ذا الحليفة، ولأهل الشام الجحفة، ولأهل نجد قرن المنازل، ولأهل اليمن يلملم. وثبت أن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه وقت لأهل العراق ذات عرق. إن للشام جحفة وعراق ذات عرق، ولليمان يلملم، ولنجد قرن المنازل حقا طيبة أعطي ذا الحليفة تسلم.